ومن ترك يوما من أيام رمضان نمني قياتك صومنا ديس قطاة إسالة لقاران تن حديثة خانك جولو ناجة كسي جولت حديثة خانك جولو جكس سيقلا إيقا ومن ترك نمني ديس يوما من أيام رمضان أو أفطر قبل وقت الإفطار ودو يرون إنجين نمني فره أما نمني صومنا تكو بيغا فره أدب إساء إتاتا أدى قبالا لدو إتاتا عجائبا إتاتا خطر عظيم أدب نما غرتي صومنا بيغا فره أدب سابيتا من ترك يوما نمني قياتك بيغاديس من أيام رمضان صومنا الرا صومنا واجب الرا أو أفطر ما فره صومنا أن أولمو قبل وقت الإفطار قبل وقت الإفطار ودو يرون صومنا تفورا ننجين فره فقد عرض نفسه لعقاب الله إتآت الرئيف فده إيه يني صومنا بيغاديس صومنا أن أولمو ودو يرون ننجين فره رقا يقديسة وأداب زغلاء أداب جايبة فقد أخرج ابن خزيمة والحاكم ابن خزيمة في حاكم وديسني وانجان وابن هبان اللين أنا بأمامة الباهلي رضي الله عنه قال وانجي سمعت أنا بأمامة الباهلي رضي الله عنه قال سمعت نندقيجي رسول الله صلى الله عليه وسلم ربي يقول خجو بين أنا نائم أنا رفجر قرتي الكن أتاني رجلان ديرتي لما ندفت جبريل في ميكائيل به ديرتي لما قرتي قرقدون تندفت أتاني رجلان فأخذا نقبا إريتيا أسيفي أسقبني قرتي ديمنون فأتيا بي نفدا جبلا وعرا غارا ديرا تقول نفدا فقالا وان نانجان اسعد والبي برغارا ديريني غو صبرا اكمي تولبا والبي يا عجائب ميرا كيف ردي سكن والبي جانين جبريل في ميكائيل اسعد والبي فقال وان فقلت وان جين اني لا اطيق ابو دندو بل جرناني والبو دندو دندوان غارا ديرا كان غرتي فقال وان نانجي إنا سنسهل لك نسلا في سانوسي والباسا نسلا في سادم فسعدت ولين به حتى إذا كنت في سواء الجبل قارا والألبي ولكا جزينجي قرتي ألبي إذا بأصوات شديد قونك أقرتي وجو إيين سأجايبا خندو فقلت وانجي ما ذي الأصوات أبو مالي إيين سيكون بسم الله الرحمن الرحيم مالي نمني كنية قالوا وان نانجان هذا عواء أهل النار أي صراخ أهل النار إيين سورما ورقرتي بالذات أكوان الباسني تيابو ليسو إيين سوري بالذات يقول ثم انطلق بي ناندي من ماس فإذا أنا بقوم من الناس مؤلقين بأراقبهم أمتا قرتي أراقب يجون الوتر ريجزيك التيغا غرغلتو ريجزيك التيغا ارتي خلو رابافتو ميليسي لفيتا كتاسيتا كاجرابرتا هادت خيسي ررافتي ريتا نخلو رابافتو المنا ما خنا لا متاغا غرغلچني ميليسا تچدو بازن اچي رراسني ميلو رراسني متان قد بيجر اسياسي دو هيجر سيغلي مشققة أشداقهم ملا أسر دو سنيجرا تسيل أشداقهم دما ديني كان كنو الرجاء حيا قال فقلت هننجي من هؤلاء يا جبريل ما لورقون قال وان ننجان هؤلاء الذين يفطرون قبل تهلة صومهم
جاري ورّا قرتي ودو صومنا يرون إنجيني صوم فر يرون ودو إنجيني وسيفر ورّا قرتي يرون ودو إنجيني صومنا فر هؤلاء الذين علقوا بعراقبهم ميلان الفنساني متى قرقلشن إيقا بوليسو متى ساني قرقلشن والذين تشققوا أشداقهم دما ورديني كانت دور راجوهن والذين تسيل أشداقهم دما هؤلاء من هؤلاء هؤلاء الذين يفطرون قبل وقت الإفطار ودو يرون فران جيني والرفور ورهن يفطرون قبل تهلة صومهم أي قبل وقت الإفطار يعني كانوا يصومون لا صومنا نولانيتي ودو يرون إنجيني صومنا فران خصومنا وقودت غرتي قويا نياچا أوليو أدم نساء كم سفاكاتت أدم نما غرتي صومنا أن أولي يرو ملي صومنا فرو إيغا كنتي أدم نما قودت صومنا نيومال جتان بالله عليك أبو ربي أصدانو يرخين ربي أصدانو وري صومنا خيسا غرتي فتنا كمنا دلقا كمنا والغي كمنا بلاقلا كمنا جنك أمنا جتن بالله عليكم اتقوا الله ربي صدادا أزري ملت صومنا ديسنا أزري شرياني سنيايام تي ملت صومنا ديسنا إيغا نمني صومنا أولچه صومنا غرتي أولچه صومنا أن أولي يرو ملي صومنا فريو كانت أدبامي خصومنا قودو تصومنا كمي أدباما يرخينيا كمي أدباما خصومنا أن أولي خيرو ملي فريو كانت كتاتن إيغا سين دوساني ديني راكنا غيائي خصومنا صومنينو خغرتي قودو توراديسا أني فتنان كبا أني دلقان كبا دلقا سيني دلقان نا صومنا في جنين بينو جيددو أما قويتو كو بيخافر أما قوتما صومنا دودو إيقا يعني كانوا يصومون إلا أنهم كانوا يفطرون قبل إكمال اليوم صومنا نولاني صومنا أولشاني ولكن إمو صومنا سن جايب والله صومنا سن يرو ملي صومنا فرن إذا كان هذا شأن عذاب هؤلاء إيجا أزامني ورخنا يوكنته فما ظنك بمن لا يصوم نمن صوم النمال جتان ما ظنك بمن يترك الأيام قويتك قوية لما قوية سدي ورديس مال جتان أزري ملي بيخا ورديس ما قوة جسدي قام نساهم نقبا دنديتي قبا مع كل إمكانيات وشوف قرتي قوت واني جفتيسا ميما ليف سومنا ديسيتا ديمي قرتي بيساتي ديمي بيبرادا كي چبشنن سومنا ديفا سومنا تيف بيبرادا كي چسوم اچتي قرتي بشنن بالله عليك بيسا بيا جايبا را ديمي بيا كافرا دكاي چتي بشن خبرامو بيسا خناف غاوي غرتي چدا كوداف غرتي ياد دو اذن حال نتخيس جرو على هما اكاتا والبين غرتي ولكن قومي غريا جايبا ورّا غري ربي لا صومنا لا فساف ورّا غري ربي صلاة لا فساف ورّا غري ربي صلاة في قرآن لا فساف ورّا غري غرتي ربي فساد ما لا فساف فساد ما غرتي فساد ولا صلاة ولا صومنا ولا تكلم قرآن أخي في الله يا إخواني أبونا من ملكي برباد عليك بالقرآن والصلاة
قرآن الجبار جزء تكو ولا ما قرأي قيت جزء تكو قرأي قرآن خنا قرأي والله وان قرآن خي سجر سبحان الله وان قرآن خي سجر ويقمتشو قرآن خي سجر قرآن قرأي صلاة رها قرتي صلاة خي سجر قمتشو صلاة خي سجر رزقي صلاة خي سجر رزقي قرآن خي سجر أجب والله شفاء لما في الصدور قمتيتنا في دواء قرآن قام خيتي في دواء قرآن تأمني بوليسو نمني ووات تأمني سر فرط صدركا قرتي أجايبات namni baatii kudha takka guutuu qoonqoo nyaatu baay'ee takkiitan agartee yoo nyaateef qabe maal qaba boo ati baatuma takkiitii tanaa'uu irra qoonqoo nyaattaa barmaas baatuma takkiitii tanarra qoonqoo nyaannaa bar paastaa mokoronii gartee kaartoona 5 ruuza qumxaa kaartoona meeq jooniyaa meeq maarree mintiqishoo يلا يسيدا يجا جنما خشينا سنت إلى أذان خيسابات أذان مغربا خيسابات ولا صلاة ولا ذكرين قوت ولا قرآن قرأت سامبوس ومرو أعوذ بالله وان قوت وان تكاتا كقولي في تاي قرآن خي قرأي صلاة خي صلاة يرورت قرآن خي تاي قرأي ذكري قولي هاي مالت خشينا غيس وانا دا مرتاي تك غودي تتبقى وانا تفور وان بريدا تك غودي في خلاص تخاي غنا ما فرا غودي خاي غيزي غرتي اذان دي اتو ويفتافي اچي بودا صلاه خي قران خي ذكري تي غودي بوليسو خنا چدات تيتانا چدات تانا چرا روزا دات تانا غمر غرتي بدينا دات تانا رتي غرتي شوربا تانا رتي منامني تاني رتا چيچبسي نياتا سيچي ترف مالي باتين نياتا تيبر باتين نياتا تيبر باتي ذكريت باتي قراتي قرآنات إيقا بوليسو إني تاتو إيقا رف هلقن قاترا قويا قرتي رف أجايب آمي وصومنين ملافا جادوفا صومنا صومنتي صومني لافا يتاتي halkan kama bulta qaatira bulta guyyaa rafaa olta soomana kam soomante beet mee soomanuma gartee halkan qaatiraa bulaati iga boleso biduni dalagaa male dalagaa gartee qaatiraa saa bulu dalagaa saati ati dalagaan tee maali me dalagaa tee met khaan dalagaadhaaf qaatiraa bula hayyee dalagatti qaba duraanuu qaatiraa bula ati mee dalagaa maal itti qabdaan sin jebo ulayso halkan kee rafi guyyaa kee guurtee quraana kee qaraa oole dalagaati dalagachaa quraana kee qaraa akkasi sooni laafa boo laafa jazaa khodha takka zaa gartee maghriba gartee achirraa utaalee maghriba kaasanii maghriba afurtii kaasanii bar ganaa asrii salaatee zuurii salaatee asrii salaatee maghribaas dhab golbira godhe osomanin walaafa khaan aduu keessa guyyaa fiigaa oole ilmaaniin gamas fiigee maal jedhee dalagachaa oole quraana qara'ee egaa khalaafate kun tanaaf gartee hiraa balleen tokko barane hiraa balleen tokko hiraa maalitti goona jaa hira as-suhuuru baraka hiraamni barakaa qaba itti dhufna inshaallah barakaa qaba qaama si jabees faayidaa guddoo si qaba maal taateeti maal taate idan tanaafuu soomana dhiisuu irraa ifeegi adaba gartee qixaaxa gaafa qiyaamaa si eeggatu laali jarjarteetis hin furin aduu seenuu sirritti beeki egaa jarjara kee dhiisi tana jechuun kasaaraan guddoon teenya garte tanaafuu yeroo teenyatti haa fayyadamnu yeroon akka gartee yeroo carraa soomanaa allahumma ballignaa ramadaan
يا ربي صومنا قرتي صومنا كان ورا صومنا يا ربي نقول يا ربي عمري نديريس جتي خدتي عراتنا تفيدا مو قبض عراتنا تفيدا مو قبض عرا جايبات ربما صومنا دوفو قرتي وما صومنا كان أدول فيا قبضو لبون كيس كيس يرتو يو صومنا كوسيجا سيري صومنا دوفو صومنا دبوم ملا صومنا دوفو ما يسير رجيرتاتي صومنا دوفو أتي أجابت إيه وخاجيرتا ما تبيخا من الذي يعرف ما لبينا يا أبو أجابو ملا قبري كتب ملا آيات البرزخ كتب ملا أما سيرين قرتي سيدالو ملا سيرين قباجيفتا ما لبينا ونرابين نجرو تنافو قرتي عراباتين تنتلوفته قرآن قرون ذكري قدون يابو خاصة قرآن صومنا خيسا صومنا ألاس والله وانا كقرآن مئاو ما رأيتو أني قرتي تكانا قرتي وانا كقرآن مئاو ويتي قرآن زعال مخن زعال ما قرآن أفكان زعاج إنايو خاو زعاتك ذكري فكان مئة هياني خيكا جيرمني أغرتا ميغوتي واني سنجي مدانا لغيفر جوزة تكو زعمي سوطة قد انتلتي جوزة تكو ساعتا كاج إنت سوطة انتليتي زعاتا كاج إنار قرأي قرآن جوزة تكو قفا قرأي قد انتلا قال للالا أچي بودا دايكا صدوم ذكري فكان ذكري تنقود والله إبليسي مي أيو إبليس تكا قرتي ونسي دياتا انجرو شيطانا ولا مالي والله ربي دنياتي ولي سيقبا ولت سيقبا ملكي فيتا وان كان قد يو وان كان نقول مو أتي فجاد قلبين تي فجاتو جيرون تي فجاتو قرآن الرافقو صلاة برنجرتو صلاة نسي برنجرو قرآن نسي برنجرو ذكرين نجرتو إيسا قمچو بربادات خان صلاة نقمچو بربادا قرآن خان قرآن قمچو بربادا ذكري خان قوني قمچو بربادا يو ربين ذكرين قوني ذكري إلما نماتين بيزي سيقول ربين إلما نمات ذكري أبلو كنا مارين كينا كنا مارين كنا إلما نما فارساول كتاب إلما نما قرات قابا كتاب ربي قراو دي بتا كتاب إلما نما قرات سنجل بو كتاب مخلوقة قرات وهذا لا شك في ذلك إيه إذن دوبا قرتي نمني قرتي قوة الإيمان جبين إيمانا وبرباد يادو دنياتو نرى هادمتو دنيانتو ولدتي أنا قبمتو يوفيتي إيغا واجبة خي صلاة خي واجبة إيغا دبرست إيغا قرتي قجيست بودا وافورتي جباد وافران كان قبادو ناس سنجي واجب خيغا دليد بودا وافران تنا جباد بعد التزام الفرائض الواجبات عليه وافوريغا بت بودا وافران تنا قباد واجب خي صلاتي واجب خي جيزي جبيستي وافران كان قباد افران تكفان كثرة تلاوة القرآن قرآن قراوي دميس تاكناجي تاكجي مي وانا فرنا ستي مدانا غرتي غوديتي مي بو يما خدشاني في غودي وان سيدا غيمو يمتدو تكفى قرآن قراوي دميسو تاكجي ذكري غرتي غودو دميسو لمجي دعاي غودچو دميسو سديجي استغفار غودو دميسو افر وانا فرانكا نغودي أكما ربي سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا ذكرين قرآن كيف يجرى قرآن ذكري ربي فارس ذكري دعاء ذكري استغفار لا دو وانا فرانكا يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا تلاوة القرآن قرآن ذكري قدو دعاء ربي قرتي ربي خرجو استغفار دميسو يو أتي قمتشون أركتين ميقو ياخد أشاني فوليد دابي وان أفران كانوا قد ياخد أشاني فوليد دابي وان أفراني نسنجيتنا قدي مي
والله يا أخي قمتشو هرار وان كانت شوف خيسا يؤتي بهين يؤتي قمتشون مرفمين يؤتي جروب ريدون جراتين أرقوف تيس الذم قبض وان كان وانا فرنك أنا قبض كمان سنجي قرآن قرأوا الدميس اندي سن قيارا قرآن قرأوا اندي سن قيارا ذكري قرون دي سن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وله كل شيء قدير قال ذكر موانجان تكلوا سبحان الله عدد خلقي سبحان الله رضا نفسه سبحان الله زينة عرشي سبحان الله مداد كلماته سبحان الله وبحمده تنازل دميس أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه تنال دميس ربي اغفر لي وتوب علي إنك أنت التواب الرحيم تنال خبط الدميس استغفارك أنا كرتيم وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا وانا فرنك نقول بالله عليك ده ستيما وانا فرنك نقول والله ملكويت والله يزدي في وان شوف زغي باس ربي سنقبان توكل غرتي وان شوف ربي في داس بيخ نينو كوبست ربي في دي ني خسارت ربي في دي وان سي خسار سي في سقفا بيخ مصلحه اني سي خسار سي في سقفا بيخ مصلحات إساب بخمليات بيت مصلحات فائدات ربي غير قبابه قال إذا دوبا خنا شوفها سيغسين أبدا واني شفتي وار ربي في الإمالين تاتو أتقافا قرتي ذكري تنا أفرانك وانا أفرانك أنا قوتي والله قيار را إيماني خي چارجي تادي قال قبري مي وني فيتي ودفت غمچو قبداتي وني فيت دعا في مار رئيسانا سوانتنا واتا كسبيرت يقول استاندي باي تاتي جرت ريدي اسين استغفار غوتا رزقي سيسين اسين صلاتا رزقي سيسين اسين قران قراتا شفاء لما في صدور حاسد ما في جني جفاس غيسا خد قلقل آية الكرسي قراتين رفتا آتي قرتي كوماندو سيك كوماندو خالقا ملائكة ستيس ايدو قرتي منن نوغودا ايدو قرتي ايغا غاردي بودي غاردي ايغا منامن وراديس سيقاله واتك غاردي بودي غاردي اجايبا جرايجو أكاسي جرخين جزاكم الله خير جزاء وبارك الله فيكم إن شاء الله ولد بنا ورب جيه كما خيان نجاتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أن ربنا جاء ولن نفيدو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته